السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا غدا عبارة عن رز بشعرية وكفتة وبطاطس محمرة وبابا غنوج. معانا حلة على النار هنحط فيها زيت، هنحط فيها 3/4 كوباية من الشعرية على 3 كوباية من الرز المصري، ومعانا ورقة من الغام. بعد كده هنسيب الشعرية تحمر براحتها. بعد ما نسيب الشعرية تحمر هنقوم جايبين غسلين الرز، منقيينه وغسلين الرز كويس وجايبينه ومصفيينه وحاطينه على الشعرية بعد ما احمرت. بعد كده هنجيب شوية من الملح ونقلب الرز شوية. بعد ما نجيب شوية من الملح هنقوم حاطين القعد بتاع الرز، 3 كوبايات من الرز المصري على 3/4 كوباية من الشعرية. بعد كده بعد ما احط القعد هسيبه يغلي. بعد ما اسيبه يغلي هقوم جايه موطيه على النار، وكده الرز معانا خلص. بعد كده بعد ما يكون الرز معانا خلص هنجيب معانا الكفتة عبارة عن بصل وفلفل وفصين من الثوم. بعد كده هنجيب معانا لحمة مفرومة. بعد ما نجيب اللحمة المفرومة هنقوم جايبين البصل والفلفل والثوم ضربينه في الكب. بعد كده هنصفي ميته. بعد ما نصفي ميته هنجيب على المية بتاعته ملح وفلفل اسود، دي علشان نصبع الكفتة بيه. بعد كده معانا 30 جرام من الدقيق، ومعانا معلقة من البيكنج باودر صغير. بعد كده هقوم جاية ماسكة الكفتة وعجناها معانا كويس. بعد ما عجنها معانا اجي بقى انا اسيبها في التلاجة ترتاح نص ساعة واغطيها بستريتش او بكيس تلاج. بعد ما اطلعها هقوم مصبعاها وحاطة على المية اللي انا هصفيها من البصل والفلفل والثوم، هحط عليها ملح وفلفل اسود وتوم. معانا كمان للخلطة بتاعت الكفتة ملح وفلفل اسود. لو معانا بهارات تانية ماشي. اقوم جاي مصبعة الكفتة، وبعد ما اصبع الكفتة ايدي في المية والزيت والملح والفلفل، وبعد كده اصبع الكفتة بيهم. بعد كده هدخلها الفرن. بس ملحوظة يا جماعة، 10 دقايق او اقل من 10 دقايق وتكون خلصان. كده الكفتة معانا خلص. بعد كده معانا البطاطس المحمرة في الزيت، المسلوقة ومتحمرة. البطاطس هجيب بطاطس واخرطها خراط سميكة، وبعد كده احط عليها مية واحط عليها ملح واسيبها تتسلق. بعد ما تتسلق هقشرها واحطها في الزيت واقوم مطلعاها. بعد كده معانا البابا غنوج. هنجيب واحدة قطعة من البتنجان و3 قطع من الطماطم و3 قطع من الفلفل، وهقوم مقطعهم وسايبهم على نار هادية. بعد كده بعد ما اسيبهم على نار هادية هيقوموا جايين مستويين. بعد ما يستووا هيتضربوا في الكبة، وبعد ما يتضربوا في الكبة هقوم جاية حاطة شوية من الزيت في طاسة وحطهم عليها، وحاطة ملح وفلفل وكمون. ممكن لو متوفر اي بهارات ماشي، ما كانش ممكن احطها من غير ما اعمله في طاسة خالص وهتبقى حلوة. ممكن اعمله بره واحط عليها ملح وكمون او كزبرة واحط عليها شوية من الزيت، ولو متوفر طحينة ماشي، زي ما انت تحبي تعملي اللي انت عايزاه. لو وصلتوا لهنا في الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر جرس التنبيه عشان يوصل لكم مني اشعار لما انزل فيديو جديد. دعوة حلوة من القلب ليا. و تصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. معانا في الكفتة يا جماعة عايزة أقول لكم على حاجة. أنا أدخل الكفتة شوية في الفرن قيمة 3 دقايق وهطلعها بالفرشة، وهجيب المية اللي أنا صفتها وبالفرشة وهدهن علشان تكون مطرديها، لأن أنا العيال الأطفال عندي لهوني لقيت عندي الكفتة نشفت مني سيكة بسيطة. ولما احطها اكون مهديه عليها النار، مش معليه قوي، اخدها ادخلها تاخد صدمه واقوم معليه شويه وما اسيبهاش في الفرن كتير. دي ملحوظه عشان برضو نكون صادقين مع بعض. دي شكل الكفته اهي.
يعني في قطعتين منهم احمروا سنة، وده شكل الرز، وده شكل البطاطس بعد ما اتقلت، وده شكل البابا غنوج بعد ما خلص. ما تنسوش تدعوا لي دعوة حلوة، وتصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وفي أمان الله يا جماعة.